هاي تسمع الاصوات الجميله ديال العصافير والرياح. برد، واحد البريد زوين. انا فقت في الصباح ولقيت لي باتري ديالي بثلاثه بهم ديشارجين، درتهم يتشارجاو كليت شويه. المهم راه كياخذوا الوقت، فهذا شارجيت وحده، الاخرى والله حتى راهي كتشارج. شنو درت اخر؟ هبطت حطيت واحد الحوايجي تعصروا حيت صبنتهم في الدار غير ينشفوا في لا ماشين اللي كاينه لتحت في الموبل. وبغيت نفك هادو من هنايا برزطوني ما بغاوش. فوالا يلا سير. لا حنا مكندوحوش الزبل. بون اللحوم وغندخل لداخل. بغيت نوريكم واحد الحاجه. اون اتوندو ان حوايجي ينشفوا غندير شنو غندير واحد كويس ديال الحليب سخون شويه ديال السكر و غناكل طريف الخبز بالزبده حيت كنتشهى في هاد الوقيته هادي. دابا تقريبا 11. فوالا بقاو معايا. يبقى دوز ادخل شتي. دابا انا كنحلو الباب. دخل كنحلو الباب واحد شويه قد هيدا ما كيبغيش يدخل. خصو تكون الباب محلوله كله باش يقدر يدخل. كنقول له راه اي قط راه كيشوف اسباس صغير بحال هكا كيدخل. شريت ديك النهار شريت صابون الكف من هذا كوهينور. ايوا ودابا صبنت به كنشم في يدي ريحه ديال صابون الكف. دونك عارفيني حوايج من نكون صبنت باينه ملي غنصبن بصابون الكف. تشهيت الطاجين ديال الحوت. عقلتوا على هذا انا نوريكم. واحد الحاجه مهمه. كاينين شي وحدين كيبقاو يكتبوا لي في لي كومونتير مثلا شفنا في الجاجه ديال البالكون شي رجلين من وراك، ياك ما راجلك جا شفناه يد من وراك. راه كتخلعوني، راه ما حتى واحد والله حتى كنتخلع. كنبقى نقول ويلي وحدي واش معايا شي واحد انا في الدار راه كيكونوا رجلي ولا يدي كنكون دايره بحال هكا. راه بقاو تحللوا كتخلعوني حرام عليكم والله ما كيجينيش الناس. ديك النهار قال لي واحد الولد باقي يكون باقي صغير مسكين قال لي شفت شي رجلين. رجلين اللي بغيت نقول لكم هو كاين واحد الكتاب كنت شريته ديك المره. الناس اللي جداد ما عارفينش شريته مي قال شريته شي 4 موا دابا ولا 6 موا والله ما بقيت عاقله. 6 موا يكون حيت في الاول ديال الحمد ديالي قبل ما نقولها لكم كنت شريت هذا الكتاب هذا بيبي جو اي ابرون 160 جو اي اكتيفيتي بور لي زونفون. الداخل ديالو فيه مقسمين لي ترونش داج من بحال كيفاش مقسمين الحوايج، يعني من 0 ل 3 شهور، من 3 شهور ل 6 شهور، من 6 شهور ل 9 شهور. هذه هي الطريقه اللي مقسمين بها. وهما واحد الالعاب اللي كتقدر الام ولا الاب يلعبوهم مع ولادهم و اون ميم طون كيتعلموا منهم الحاجات اللي كيحتاجوهم في هذاك لاج. ماشي شي حاجه اللي كبر منه وماشي شي حاجه اللي كترجعوه للوراء. دونك
بحال دابا مثلا انا كنقرا لا ترونش داج الاوليه اللي هي من 0 ل 3 موا. بعدا باش نقول لكم في القرايه ديالي كنا درنا تياتر بور انفون من 6 شهور ل 2 ans. كاين التياتر بور انفون من 6 شهور لعامين، كيعلمهم بزاف ديال الحوايج كيفاش كنركزوا فيه على بزاف ديال الحاجات اللي ما عندهمش علاقه اللي بعادين شي شويه على الصداع والروينه وبزاف ديال لي كولور. اي ترونش داج هو واحد العالم. دابا 0 ل 3 موا راه عالم ديال هذيك لا سنسيبيليتي الاولى عند لي بيبي. كيفاش كيكونوا يلا كيكتشفوا العالم، يلا كيتلاقاو مع الروائح، يلا كيتلاقاو مع لي غو، يلا كيتلاقاو لي زيماج، يلا كيتلاقاو مع بزاف ديال الحوايج. دونك بحال خصك تكون رحيم بهم، ماشي تجي وتبدا تعمر لهم في لي كولور. علاش انا ما شريت حتى شي حاجه لبنتي فيها الالوان داكشي مزركش، حيت تبيرتوربا تلف مسكينه قوت لي زانفورماسيون كثار عليها. اولا مثلا ندير لها داكشي فيه الرسوم ما ديتيكتيش هداكشي، ما تعرفلوش. خاص فريمون داكشي شتي بحال الام اللي ما كخصهاش دير لو بارفان باش البيبي ديالك ملي تزاد يبقى يعقل على ريحتك. بحال هكاك البيبي مع العالم خصو ملي تزاد يكون داكشي بسيط اللي داير به البساطه جدا. دونك كاينين بزاف هنايا ديال لي جو، وكل جو كيبقى يقول لك شنو هو الحاجه اللي كتستافد منها. دابا انا ما نقدرش نقول لكم شنو دابا، الا بغيتو نهضروا في هذا السوجي هذا ابخي. هنايا هاد لو جو الاول اللي هنايا طحت فيه هو اللي كنديروه حنا كاملين، اللي هو ديسبارو. هو ديك عرفتوها؟ ايوا هادي في المغرب كنديروا عيو عيو عيو. مي هنايا داكشي علمي، حيت هذا اللي دايرو هو ام بسيكولوج. هنايا شنو الحاجات اللي يتعلم منها الطفل؟ هما 3 ديال الحوايج. توقع، انه كيبدا يتوقع، دماغه كيبدا يفكر في شي حاجه اللي هي ما كيشوفهاش مي يلاه جايه، فهمتوني؟ يعني عارفه كتجيلو ابخي. الحاجه الثانيه هي البديهه، والحاجه الثالثه هي لا ستابيليزاسيون دي زوبجي، يعني انه كيبدا يفيكسي نقطه وحده، هذيك النقطه كيركز عليها، فهمتوني؟ يعني داكشي سامبل بزاف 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 بزاف. كاينين دي جو اللي كيعلموا لا كونفيونس، كاين لي جو كيعلموا لي ريلاسيون سباسيال، كيبداو يفهموا لي سباس اللي هما فيه. دونك هادشي هذا كله ما كرهتش نبارطاجي معكم، حيت مهم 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 بزاف. تبقاوش تلعبوا مع ولادكم اي لعبه في اي اج، راه ما كيصلحش داكشي. اي حاجه في اي وقيته ما كيصلحش داكشي. البيبي من 0 حتى العامين راه باقي يلاه مسكين كيكتشف العالم حوله. تليفونات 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 تليفونات، صافي فهمتوني؟ هادوك التليفونات الله يعطيهم مصيبه. تليفونات فوالا. دونك نقتسم معكم هادشي هذا، ضروري نقتسم معكم. راه شي حوايج كيتعلموا من البيبي غير في الصغر ديالو كيخدموا عليه حياته كامله، سورتو من 0 ل 5 سنين. من 0 ل 5 سنين. هنا كاين من 0 ل 3 ans، مي خاص هادشي هذا غير بلي جو. مي كاينين دي زيستوار الولد الصغير خاصو ملي يتزاد هو كيشوف مو هازه كتاب اولا بواه هاز كتاب. حيدوا التليفونات تاع عليكم نتوما، حيدوهم حدا ولادكم باش ولادكم ما يقلدوكمش، كنتمنى يا رب. بون دابا غناكل هاد البنانه سيداتي سادتي، ونهبط نجيب حوايج فنه من السيشوز حيت يكونوا نشفوا. انا غير نشفتهم فيها ما صبنتهمش، ما صبنتهم هنايا في البانيو، واحد البانيو صغير ديال الخضره وحق الله. تذكر شي حاجه بحاجه حيت ما عنديش بانيو، خصني نشري شي بانيو. عرفتي هاك بنانه هاك بنانه والو. عارف راسك الحيوان انت ماشي قريد ياك. يلا ماشي صبنت لا الحوايج، مي صبنت ناري فيهم ريحه صابون ما صبنتلاش الحوايج، مي صبنت هادو كاع هادو اللي كتغطى بهم، اللي منطه اللي غنخرجها بها من لوبيتال. هداكشي كله صبنته باش ما نبقاش مبرزطه معاهم، حيت خليتهم ما صبنتهمش. باقي لي اصلا شي حاجات صراحه هما ما صبنتهمش، ولكن مهم دابا نصبنهم. ماشي شي حاجه اللي هتاخذ لي الوقت والمجهود. الناس اللي قالوا لي راه خصك تشري بزاف ديال الباكيات ديال لي كوش، راه غنزيد ناخذ غير حيت انا دابا
حيت انا دابا خديت ديك النهار غير ديال صغيورين، هادو صغيورين فريمون صغيورين، وما كنتش عارفه، وخديت باش نعرف لي نعرف الارقام وداكشي، حيت واحد هنا راه كبيره، هنا خص واحد لي كوش اللي هما 26 وهذا. قلت الله اعلم تصدق لي ولا. خديت واحد 3 ديال هذوك الصغيورين، 3 ديال لي طاي، باش نعرف باش نكوموندي ديك الساعه اونلاين. هادي صبنت، هادي ما وريتها لكمش، جابتها لها واحد السيده زوينه، جابتها لها كاميليا كادو. فوالا. اولا هادي عرفتي شنو، نرجع لها ديك البيرتشه ديالها باش نعلقها. زعما والو ما تشهيتيش التاكره ديال الحوت؟ تشهيتيها؟ ناكل اليوم التاكره ديال الحوت. المهم اليوم قلت نطيب التاكره ديال الحوت. جبت واحد الطريفات ديال الحوت شريتهم من كوهينور. هذا كوهينور الصراحه نعمه والله، فيه شي لعيبات سورتو الحوت. اكتشفت ان الحوت ديالهم زويون بزاف. دونك غنطيب التاكره دابا شويه نوريكم. و تليفوني سلمى كتعيط لي، نجاوب سلمى وانا معكم. الو صافا حبوبه، انتي لاباس الحمد لله؟ انتي كي دايره؟ مهدي لاباس عليك؟ هضرت مع صاحبتي، هضرت معها شي 15 دقيقه. بدلت لا بوزيسيون الكاميرا، ماشي بدلتها، شديت التريبي وبديت كنلعب بها كنوزو مع يدي. انا غنمشي نوجد هذا نوريكم داكشي باختصار ومشهياها اصلا، ونتلاقاو من بعد. بقاو معايا وركزوا معايا ونتلاقاو من بعد. شوفوا خصكم تحترموني على هاد الطاجين اللي درت، المهم هاد التاكره اللي درت، والله حتى خصكم تحترموني مزيان. عرفتوا معسله. عرفتوا نوريكم تفهموا شنو كنقصد. معسله. شوفوا لي هاد التبقبيقه هادي كي دايره، الله يدها تاكره معقوله 5 او ماي جاد. عرفتوا شنو ندير لي هادي؟ بلاتي ناكلو انا معاكم بلا ما نشهيكم. كاينين بزاف ديال البنات مساكن كيتوحموا تا هما كيتفرجوا فيا، ما نشهيكمش، ناكل ونكمل. والله حتى جات هذيك التاكره بنينه. يلا عدلت واحده السيمانه اللي فاتت، شاركتها مع الناس ديال الانستغرام. دابا جات بنينه اكثر من المره اللي فاتت واقيلا. عرفتوا كتشبع الكرش شنو كتقول راس. غني شنو غني؟ لا وهيلالي وحرام. الصراحه ما قديش غني، قلت لي ناسي، كرهت الناس واقيلا واحد شويه. كنبقى نحس براسي بحال هزه شي ساكادو ثقيل. هذاك الساكادو في كتافي، ما عرفتش علاش. ظهري ما من التحت ما كيحرقني لا والو، كيحرقني كتافي. والله ما فهمتش مع العلاقه. كيحرقني موني كتافي من هنايا من الفوق هنا. غنتكا واحد شويه وغنفيق. غنمشي نشري شويه ديال الخضره من ماكسي محليش ماكسي سوبر سي. غنمشي نشري شويه ديال الخضره من سوبر سي، حيت دابا عاد ملي كنت كنطيب لقيت راسي ما عنديش بزاف ديال الحاجات، وبغيت ناخذ هذوك الخضره الخضراء كتعجبني بزاف. وناخذ شويه ديال الكينوا حتى هي توحشتها. نتكا غير شي 2 ساعات، بحال 2 ساعات، شي ساعه ونص، حيت خاص الناس اللي ينعسوا في لاسياس دائما نركزوا انكم تنعسوا واحد العدد ديال الوقت اللي هو كيقابل القسمه على 9. اوكي بحال 90 دقيقه، بحال 9 دقائق. حسبوا بالدقائق اي عدد اللي ممكن يتقسم على 9. فوالا 9 ساعات، فهمتوني؟ دائما 9 باش الانسان النوم مراحل. العدد اللي كيتقسم على 9 كيخلي الانسان يدخل شويه في النوم ويقدر يمشي حتى للنوم العميق ويقدر يخرج منه. اما الا كان العدد ما غير قابل للقسم على 9 كيكون كتجي هذيك الغفوه الاولانيه من بعد قبل ما يدخل، يا اما كيكون كيفيق هو في النوم العميق وديك الساعه كيتبرزط وكيترون، يا اما كيفيق هو يلا خارج من النوم العميق وديك الساعه حيت النوم العميق خايب. هو فين كتفيق وانت مضهجر بحال جاك شي كابوس، بحال الماء كتشتت. دونك حاولوا دائما تنسوا واحد العدد ديال الوقت، عدد ديال الدقائق. الا كنتو تنعسوا شويه نعسوا عدد الدقائق قابل للقسمه على 9. الا كنتو تنعسوا بساعات نعسوا 9 ساعات، اولا عدد قابل للقسمه على 9. فوالا
الناس شويه وانا معاكم فيا الهضره بزاف، ما عندكم ما ديروا. دابا تقريبا راه 4:30، المهم نفيق مع ديك 6:30، نفيق مع ديك 6 غنكون بخير. بقاو معايا. ها انا خرجت قلت نتمشى شويه، نستغل الفرصه انني نتمشى شويه ونمشي نشري داكشي اللي قلت لكم. الناس اللي كيبقاو يقولوا لي على الصوت، انا ما كيعجبنيش هذا، المهم احتراماتي للجميع، ولكن ما كيعجبنيش هذاك التبراح انا في يوتيوب. سلام البنات كي دايرين، لابسه ليكم، هضره بزاف ديال اللغوات والصداع. راه في الحياه العاديه ملي كتكون كتهضر مع شي حد ما كتبقاش تغوت، تهضر عادي. فوالا داكشي علاش ما كنحملش نغوت، كيجيني داكشي ارتيفيسيال. والله اعلم. الصوت راه عنده علاقه واش انت كتهضر عادي ولا ملي كتبدا تصنع راه كتبدا تغوت باش تخبي هذاك التصنع ديالك. كاين بزاف، يا اما كتبدا تغوت يا اما كتبقى تحرك بزاف، فهمتوا؟ ما كيجينيش نبقى نغاوت، ماشي انا ما بقاش بحال كتبرح في شي سوق. ولا كيعجبني ندوز من هذا الشارع هذا، كنشم شويه ديال الهواء وكنشوف شويه الطبيعه. عصفورين بحجر واحد. عرفتو بدا واحد البرد، شوفوا الشجيرات شحال زوينين، كيعجبوني انا بحال هكا، كيطيحوا عليا اكثر وكيكون الريح شويه. مي راه بدا واحد البرد ما يمكن لكمش تخيلوا الجماد. كنجمد. هذاك السيد اللي جاري دابا نهار كنت مشى هذا مزيان لي و ميم طون كنتحدث معاكم. هذاك السيد اللي جاري راه ماشي هو كيطلق بيانو موسيقى زعما كيطلقها، لا هو كيدير بيانو. وهادشي هذا اللي عجبني بزاف. كيبقى كيخربق بعض المرات كيدير ملي كيكون يلاه كيريبيتي شي حاجه، فهمتوا؟ هما ان كوبل، هو شينوي وهي وقيله لاتينا، المهم كتبان لاتينا. شوفوا هاد اللعيبه اللي في الارض كيعجبني بحال هكا. نخرج خصني انا مع من تونس، دونك نبقى نتونس معكم. انا قربت. المهم غير واحد النصيحه هكا، انا راه في الليل فاش كنجي الناس كنسمع انا وفنا سوره البقره كنرتاح، مي في النهار كيعجبني نسمع موسيقى بيتهوفن، فيفالدي، موزارت. المهم كاين بزاف الموسيقى كلاسيكيه زوينه كتكالمي وكتبقى لا في الذاكره ديالها. ملي كتزاد كتقدري غير تسمعيه على شويه، كتفكر هذيك الايام ديال ملي كتكون باقا في كريشه وداكشي، حيت راهما دابا عندهم ذاكره، كيسمعوا كيحسوا بكل شيء. دونك مزيان يتعلموا ولادكم اللي يكونوا باقيين اجينا، يكون باقي الطفل الجنين يتعلم بحال هاد اللعيبات هادو زوينين، الموسيقى زوينه بزاف. المهم انا وصلت سوبر سي، غناخد خضيره. الا بقات لي لا باتري نكمل معكم، ولا ما بقاتليش نخبى على الكاميرا حيت يدي جمدو. والله انا كيعجبني غير هاد الجهه هادي الخضره هي اللي كتعجبني. غناخد شويه ديال الربيع، غناخد بروكولي و القرعه. طفات لي كاميرا، والله طفات لي كاميرا قبيله. متراجعه انا غاده وانا نسمع شي واحد من موراي دار وطاح. درت كنلقى وكليبات صغيورين كيغوتوا. درت كنلقى واحد المراه مسكينه كبيره فريمون كبيره في لاج، يكون عندها شي 80 عام، طاحت والكلاب ديالها غادي نشاطي. المهم بقيت كنجري جمعت للكلاب، هزيتها واخا انا عارفه كورونا وداكشي، ما قدرتش، فهمتي؟ ما قدرتش نفكر. هزيتها وكنت ثقيله شي شويه، وبقيت غاده بها حتى لواحد الكراسه ديال بلاكه ديال الطوبيس. جلسات ربطت لها الكليبات ديالها في البلاكه ديال في هذيك الكرسي ديال الطوبيس ديال بلاكه الطوبيس. صافي بقات مسكينه كداع معايا مي بطريقتها، فهمتوني؟ قلت لها واش نعيط لك 911 ولا شي حاجه؟ قالت لي لا. صافي بقات كتألم بزاف، قلبها كان كيحرقها بزاف. قصت بيدي وعاونتها. ملي وصلت للدار غسلت يدي مزيان
ومسحت تليفوني حيت شديت تليفوني عقمته وهذا وصافي وفي يد الله وصافي. المهم ان انسانيا قالت لي راه دازو الناس حتى شي واحد ما وقف لي. قلت لها اوني دي زومان ما يمكن ليش ما نوقفلكش. المهم في سبيل الله دابا شنو غندير؟ غنوجد العشيوه ديالي الصحيه عاوتاني حيت دابا خصني نبدا ناكل هذاك الشيء صحي وهذا شي كوزينه. نشوف شنو غنخربق. العشيوه ديالي تكون بسيطه ماشي شي حاجه. بقاو معايا باش بلا ما نبقى نخربق عليكم نوريكم النتيجه النهائيه شنو درت. ماشي غندير شي حاجه فيها السحور راه غير غنسلق هذه ونقطع هذه صافي. بقاو معايا. المهم هاد الدوكيومونتير ما كرهتكمش تشوفوا الناس اللي عزيزين عليهم القطيطات. سميتو لي شا لي روا دو ني. كيهضر على بزاف ديال لي زيستوار ديال القطيطات، كيهضروا على كل وحدين بوحديتهم وكيدخلوا لي زيستوار مع بعضياتهم. المهم افوار انا كيعجبوني بزاف لي دوكيومونتير سورتو لي كيوت. المهم كنتمنى انكم تشوفوه قلبوا عليه وشوفوه. كاين حتى واحد دونك كنوريكم شنو وجدت بالخضيره اللي شريت قبيله. شريت بروكولي، شريت تفاح خضر زائد الكينوا. المهم انا نوريكم شنو صاوبت. عادي داكشي درتها في البواطه لانش. في هاد المرات كناكل فيها كنت فكر القرايه. على فكره القرايه انا بلوكيتها لو طون لي نولد ونرضع واحد شويه ونمشي للمغرب ونرجع وديك الساعه نكملها. عادي داكشي ماشي شي حاجه. ما نوريكم شنو صاوبت قولوا لي الراي ديالكم. هادشي راه صحي 100%. اخضر كلوروفيل كيتشتت. هنايا عدلت الكينوا مسلوقه مع شويه ديال الخيار وشويه ديال الزبيب والمليحه وصافي. وهنا كاين البروكولي كنت نقول كلوروفيل خاص يبقى هادشي هذا خضر ما خصوش يولي صفر نهائيا ولا مارون. وكاين هنا التفاح الاخضر مع شويه ديال اللوز محمص ولا محمر شويه. فوالا هذا هو العشاء ديالي. كنديرو في البواطه لانج حيت كننظم زعما الماكله ديالي فهمتوا. شويه ديال هذه شويه ديال هذه شويه ديال هذه. كنحس براسي بحال في القرايه وخصني ناكل مزيان زعما باش ندخل فهمتوني. داكشي بسيشيك كنلعب على لو بسيشيك ديالي كنضحك على راسي براسي فهمتوني. Good if they did like what the meal plan is for the week. Yeah. Oh. That would be cool. Yeah. Do like a meal prep. Dogs are not mysterious. شوفوا We think we understand dogs, and they're kind of one note. بلاتي هو عاشي اللي يبان هو عاشي. Cats are شاو independent. They're حلو. hunters. كاين عاشي الحسن منه الصراحه. صافي ساليت شبعت. دابا غنزيد نتفرج واحد شويه وغنعس. بقاو معايا نسالي هاد الروينه هادي انا معكم. ها انا عرفتو والله عييت عيا حقيقيه. المهم انا راه في النوم نسيتي راه كنعسي واحد الشيء وجهه الاخرى كتبقى خاويه كتصفر. كنعنق مخده انا مخده عرفتو شحال كنعس 1 2 3 4 5 6 د المخدات. وحده تحت رجلي وحده فوق ظهري وحده تحت ظهري باش كنتكالى مزيان. كناكل شويه كناكل هذيك ديال الحرقه باش نقدر نعس. شكرا على لي كومونتير ديالكم وكنبغيكم بزاف بطبيعه الحال. وتهلاو في راسكم بزاف بزاف بزاف. نطفي الضوء حيت هذيك اللعيبه عطيتها حدايا. يلا صحابي الله يصبحكم على خير ويكون نهاركم زوين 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 بزاف بزاف عامر بالحوايج زوينه. I love you so much. Bye bye.